شلون سجى؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ الحمد لله. احكي لي شوي عن نفسك وعن دراستك وعن هواياتك. أنا خريجة إعدادية، متزوجة، عندي 4 أطفال. متزوجة؟ عندي 4 ما شاء أطفال. الله 4؟ يحفظهم. wow wow wow، 4 أطفال. الله الله يحفظهم. يخليهم. الله يحفظهم. أكبر واحد كده عمره؟ 16 سنة، بنتي كبيرة. شو اسمها؟ آية. وردة أم الله آية. يحفظها. إن شاء الله ربي يحفظها تسلم، يبارك ويوفقها، فيك. وأيضا تسلم. تفرحين بزواجها. تسلم. ويحفظ لك كل الأولاد إن شاء الله. تسلم، رحمة الله والديك. هواياتك شنو؟ سباحة وسفر. ما شاء الله، ما شاء الله. إذا خلينا نروح على الأستاذ أنس. أستاذ أنس، شنو هواياتك وعملك؟ عرفناه أنت أستاذ. نعم. مدرس. أنا أنس إبراهيم، معلم جامعي. نعم. خريج جامعي. تربية. إيه، أستاذ جامعي يعني. أستاذ جامعي، عفواً، مو مدرس. معلم جامعي، مو أستاذ جامعي، معلم جامعي. معلم جامعي؟ أنا اختصاص بالابتدائية. أنا خريج بكالوريوس. أي؟ بس متعين بالابتدائية. حلو، حلو، حلو. إذا خلينا نروح على السؤال الثالث المضروب ب2، وإيد ورا الظهر وإيد على الطاولة، ونسأل السؤال اللي هو يقول سؤال سهل: اذكر إحدى الدول التي أنتجت حضارات عريقة. مصر. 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 نعم، مصر. مصر الفرعونية، ولكن هو ثاني احتمال. هناك أول احتمال منو سجى؟ العراق. العراق. نعم، وهو أفضل احتمال. إذن العراق ومصر، وهناك حضارات أخرى خلينا نشوفها. تفضل أستاذ أنس. يلا سجى، ونجي ويا ست سناء. ست سناء، نعم. اذكري لنا إحدى الدول التي أنتجت حضارات عريقة في التاريخ. الصين. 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 نعم، الصين، الصين. ويعني التبت من أعظم الحضارات اللي كانت ضمن الصين. الصين دولة، لكن التبت الآن بها حضارة. وخلينا نشوف الآن أستاذ محمد. الإغريق، اليونان. الإغريق، اليونان، جريك. نعم، نعم، اليونان. وسماها الأستاذ محمد جريك، هو صح، الإغريق. والأستاذ مثنى؟ الهند، الحضارة الهندية. يا سلام، الهند. ها؟ الهند. نعم، الهند. وجاءت الآن، اجى دور سجا. شو تقولين؟ شو أقول؟ الحضارة الأخرى، باقي عندنا احتمالين. تركيا. تركيا؟ أتوقع. الدولة العثمانية، تركيا. خلينا نشوف. تركيا خطأ الأول. باقي عندنا احتمالين. ست سنة. حضارة الحدباء، أقول تونس. تونس؟ إيه. حضارة تونس. حضارة تونس. خلينا نشوف. ما كملت. هذا خطأين. القدة، وانتظروا انتم تشاوروا بيناتكم. إذا صار خطأ آخر راح تاخذوه وتسرقون. وأستاذ محمد، لا أستاذ محمد باوع هناك، مو هنا. عراق، مصر، يونان، الصين، الهند. ايش باقي بعد؟ حضارات القديمة معروفة. شنو؟ يلا أستاذ محمد. وردة. أي. أها. نقول الحضارة. وقت ماكو أستاذ محمد، يضربك كروس الكمبيوتر مو أني. اليابان. اليابان؟ الحضارة اليابانية. الحضارة اليابانية؟ غلط. بعد ما